والله ما يحشموا يا خويا، والله ما تحشموا يا الصحافه، والله العظيم راكو شباتونا الضحك. بصح المشكله وينو يا خوتي؟ المشكله سيتو حنا في الجزائر الاعلام تاعنا كم يغسل العقول. كنت تحرق الغابه، شكون يحرق الغابه؟ المخزن. تقول واش دخل المخزن؟ لا كيما هكا. البطاله المخزن، الزيت تقطع المخزن، الشتاء ما صبتش قال لكم ضربوا لازير من المخزن في المغرب باش الشتاء والمطر ما تصبش ويصير جفاف. تقول يا ولدي واش كان؟ الجراد جاي ما نعرفش هي الدجاج هذاك انفلونزا الطيور نبعثوا فيروس هبلوا يا خالتي. هذا غير باش يكره هذا في هذا ما عليناش. وهذه القضيه واش دخلها؟ نشوف باللي في الموقع تاع الاخبار الانباء الجزائريه الكشف عن مخطط اجرامي نسجت خيوطه بالمغرب لاستغلال الاطفال جنسيا عبر الفيسبوك. هي القضيه هذيك تاع هذوما الشباب اللي استغلوا الفيسبوك وتحريض، قال لك باللي الكشف عن مخطط اجرامي كان اسبابهم المغرب. قل له يا خويا فهمنا، اذا درتوا تحقيق فهمنا، نروحوا نشوفوا يعني حتى في الصفحات الكبرى بداوا يكتبوا. خويا كان عندك صفحه في الصفحه الاولى تفاصيل مروعه في قضيه الاستغلال الجنسي للاطفال، هي تاع جزائريين ما يهمش، في الجزائر ما يهمش، المهم الشبكه يقودها رعايا مغاربه. نذكر لك المغرب في الصفحه الاولى قضيه استغلال جنسي الاطفال، ما عملكش حتى وين صارت هذه القضيه في المغرب، لا هي صارت في الجزائر. يذكر لا نديروا باجا كحله ونكتبوا المغرب بالاحمر وجنسيه وكذا وشبكه في المغرب. تقول واش وين صارت هذه؟ لا في سبحان الله، المغرب كي ماركات بيوت في الاسكونت ربحت لاسبانيا، كتبوا اسبانيا خسرت، كتبوا الاهداف، ما كتبوش غير المغرب لانه فرح يعني خبر يفرح ويشرف المغرب. فلا لا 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 احنا نكتبوا المغرب غير كتعود لافته سوداء ونحطوا بعدها الالفاظ ذيك الجنسي واستغلال الاطفال بس حراي في الجزائر. لا ما نوسخوش سمعه الجزائر، ما نكتبوش كلمه الجزائر في الماء. تتواصل يا خالتي هاد العقليه حتى يعني ربما كان ارتيكل واحد اخر خويا المخزد كتبوه كيف الجزائر هذه ال24 هذه اللي كتبت على اسبانيا، الامن يكشف مخططا مغربيا. صحيح مخطط كبير اخوتي وانتم ما عم بالكمش لاستغلال اطفال جنسيا عبر الفيسبوك. فيقوا يا جزائريين، المغاربه دايرين فيكم حاله، مخطط جنسيا. شوف الترعيب اخوتي سبحان الله. احنا البارح كنا نشوفوا جزائريين والعلام تاع المغارب في هواء اخر خلاص، يعني تحير. لا مخطط جهنمي لاستغلال الاطفال جنسيا. سمى حتى الاسم يعني تحشم حتى تقولوا في القناه كل الصفحات اكتب يا ولدي اسم. نعم ويكفي هذا ما يكفيش، نهضروها في التيلي في القنوات الرسميه. نعم مخطط جهنمي. نبدا ونسمعوا من الاول خلاص ونتبعوا مع بعضنا يا خويا المخرج. تفضل. كشفت مصالح الأمن الجزائرية عن تفاصيل المخطط الإجرامي لقضية استغلال الأطفال جنسيا عبر مواقع التواصل الاجتماعي، والذي نسجت خيوطه انطلاقا من المغرب. ودعمت مصالح الأمن الجزائرية التفاصيل الجديدة بشهادات حية للطالعين في القضية بعد تقديم المتهمين الموقوفين في أعقاب العملية النوعية التي مكنت من إحباط شبكة إجرامية منظمة تعمل ضمن مخطط لاستغلال أطفال المستوى الابتدائي جنسيا عبر موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، في مخطط حضر له انطلاقا من المغرب. شفتوا خالتي، سمعتوا قدام خطرة تقول في مخطط من المغرب، شبكة من المغرب، في جملة واحدة. كتر من المغرب جنسي كذا. وكي تذكر الجزائر الشرطة الجزائرية فقط هو المخطط وين صرا. لا ما تقولوش الجزائر، ما نلطخوش اسم الجزائر في هذه هي صارت في الجزائر. لا حط العلامة. شفتوا غسل الدماغ. هي قضية صارت في الجزائر مع جزائريين فلازم ندخلوها خلاو نقلبوها كلش المغرب. شو اللافاج في مرحلة وين الناس قاعدة تحتفل. لا ما تحتفلوش، هادم مجرمين حبوا يلطخوا اولادكم، هاي تحتفلوا. وش هذا طبعا احنا ما نلوموش المذيعة ولا لا عم بالنا تسمعنا قاعدة تقرأ في ورقة برك، ولكن لا تدرك مدى خطورة الشيء اللي قاعدة تقول فيه في حياتها هذه ولحياتها البرزخية كم. لا علينا فنروحوا نسمعوا. جابوا ناس، اسمعوا يا خوتي، ناس يشهدوا على هذه الشبكة الإجرامية، يشهدوا معك سمعتوا أخي شبكة من المغرب هي تستغل. فجابوا ناس شهود جزائريين يهضروا على الانخراط تاعهم في هذه الشبكة. اسمعوا الشهادة الأولى. تفضل أخوي المخرج.
وانا نكون في بزاف في انترنت، يعني اصلا تاع فيسبوك لي ريزو سوسيو لي جروب نكومونتي لهم كدا. كونتاكتني ان كونت بريفي اسمه فلوريان، جاوبتو دخلنا بدينا نهضروا كدا. قال لي واش راك تطلع معنا في ادمين في الجروب؟ قبلت انا حاجه باسكو انا توت مونشونتي في انترنت، وما حكيت معاه باني الجيريان من هنايا مدينه الجزائريه كدا. حكينا ما حكاليش انا متبديش كاع بليش انا ماروكان ولا امور ما حكينا. طلعنا بدينا يقول لي حط امور ما تحطهمش، ومن بعد الامور بدات تكبر وانا مانيش كنت انا بالي هكذا. نطلبوا من الدوله الجزائريه تسمح. انا كنت بركة خاوتي، هذه هي الشهاده اللي عقبها في القناه الرسميه. وش دار هذا؟ هدرت مع واحد هذاك حطني في واحد الجروب وواحد الامور وانا ما كنتش معاهم. واش درت؟ ما يهمش واش درت، يهمنا واش اللي يهم. اللي يهم اني هذاك اللي تلاقى اللي عيط لي هو من المروك، هو مروكي مغربي يعني. بصح هي واش درت وواش عطاك فوتو وواش قال لك ما يهمش واش قال لي. المهم جيت في التيلي وقلت باللي اناني كنت واللي عيط لي هو من المروك. بصح واش درت؟ حطيت فوتو، جبت ما عملش مونتاج، واش درت انت؟ ما يهمش، قول لنا برك في التيلي باللي نعرفوا من المروك وبرك. هذه هي المعلومه اللي حابين نسوقوها في عقول الناس باش الناس تشوف هكا واش قال او قال باللي بعت واحد من المروك. لا، هذا جاء اكتب جزائري. هل جات على المروك هذاك سافر في السماء وخنق وقال له بالسيف تدخل في الجروب؟ جزائري هو اللي راح له. هذا اذا كانت حقيقه يعني مي قاعد نقول لك. لا علينا نزيدوا شهاده ثانيه. تفضل خويا المخرج اللي وراه. انا كنت ادمين واحد بروفيل هكذا تاع المنشورات هذوما. انا عجوتي دخلت لقيت دا السيد هذايا مروك ماشي مزيان، باسكو انا كي كنت نتحاور معاه لو فانا بالي بلي انا الجيريان. هاي كي بعث لي من داك كي نكومونتي ولا نبعث معاه في ميسنجر، وانا كنت نعاود نديرهم في لاباج، نديرهم في لاباج. تبع قصرا نضحكوا لي جا الناس تكومونتي كدا. ما كنتش نحب اللي تلحق الدار هذا حتى وين. انا نطلب من الاولياء تلاميذي يسمحوا لي يسمحوا لك. واش درت؟ حنا درك الشاهد الثاني والثالث والرابع ما فهمناش واش داروا. فهمنا بس معلومه مهمه انه اتصل بواحد مغربي. هذه واكتشف هو ما عملوش مره الاولى باللي مغربي، بالك لاكسون بالك ما نعرف. المهم قال لهم باللي وهذا كاتبين مشتبه به، هذا اللي يطلب في الصباح هو مشتبه، والسيدي ما نعرفوش مغربي كوبابل. هذاك وهذا اللي قدامكم اللي شارك وقال لكم اسمحوا لي، لا هذا مشتبه به خاطئ، ده ما نعرف هو ولا لا. بس المغرب شوفوا اللافاش باش يدخلوا في عقول الناس المغربي بالالف واللام، يعني مش شخص معين. المغاربه ولا الجزائريين فيهم اللي يصلح، فيهم يعني الله هذه موجوده عالميا، فيهم الطيب وفيهم يعني اللي مش طيب. بس لا، هما المغربي المروكي كما يقولوا هما بصيغه هكا تاع بالالف واللام باش هم كل هذا الجنس كما يقولوا هم. دونك يا خاوتي شفنا شهادات لا تذكر شيء سوى اني تعرفت مغربي. بس ما عليناش يا سيدي، نفرض هسيدي نتبعوا هذا، نبهموا رواحنا ونتبعوا هذا الاعلان. التحقيقات تاعكم كيف اكتشفتوا بالادريس اي بي؟ كيف عرفتوا صح باللي هذا مغربي بما انه ماهوش في هذه البلاد وفي الفضاء الافتراضي يعني في الانترنت؟ ما الناس كل تقدر ما تعرفش كيفاش. نسمعوا وش تقول تحريات من عند فم تاع الشرطي. تفضل خويا المخرج. التحريات التي قامت بها مصالحنا يوم وساعة إنشاء هذه المجموعات ما كانت من تحديد هوية الأشخاص الضالعين وراءها، والمقدر عددهم ب20 شخص تتراوح أعمارهم بين 18 سنة و 29 سنة، تنشط ضمن شبكة دولية من بينهم 11 مسير و7 أعضاء، بالإضافة إلى شخصين من دولة المغرب تمثل دورهما في المشاركة في تسيير هذه المجموعات ونشر المضامين. هذه النقطة اللي حاب نركز عليها. داروا أبحاث هما دي بروفيل وكذا، واكتشفوا إنه هذه الشبكة الكبيرة فيها 20 شخص. الله يبارك. من دوم هذه الشبكة وش كاين زوز مغاربة والآخرين تسموش، لا ما يهموناش احنا الآخرين، المهم كاين زوز مغاربة هذوك هم الشبكة. يا ولدي 20 شخص
لا شبكه مغربيه يا ولدي. 20 كان فيهم اذا افترضنا انهم صح يعني. سي دي بروفيل، سي دي زادريس اي بي فيرتوال، يدير لك ميروار في بلاد وهو جاي من بلاد اخرى. لا علينا معليش نبهموا روحنا ونتبعوا. نعم واش كاين 20 شخص في هذه الشبكه فيهم زوز، تما ولات شبكه مغربيه. ثم يعني شوفوا يعني كيف يبهموا في الناس. كون جاو 20 هذوك قالوا واش 18 مغربي فيها زوز مساكن غروا بيهم، تسمى تقول شبكه بصح فيها 20 زوز منهم مغربي. سيدي نزيدوا نبهموا رواحنا. تعرف بهاليل خلاه ما نعرفوش يا سيدي، نكملوا نواصلوا يا سيدي. ما عليناش يا سيدي قال واش كاينين زوج مغاربه صح. تخيل الزوج هذوك من المغرب، من ناس كما قلنا لكم في اي بلد كان اللي يصلح وكان اللي ما يصلحش. تخيل الزوج هذوك الله غالب مهما كانت الجنسيه ديما تطيح في واحد. زوج هذوك ما يصلحوش. علاه بالزوج هذوك نقول ما لنا باللي هذا من المغاربه كل يديروا كما هما. ما قالوش المغاربه كل، اكبر من ذلك. على جال زوج عباده اذا افترضنا انهم زوج. اسمعوا ايش يقولوا في التقارير. تفضل خويا المخرج. سيناريو دسيس من نسج واخراج نظام المخزن بدس السموم واستغلال بعض اعضاء الشبكه التي اثبتت التحقيقات تورطهم في هذه الجريمه النكراء التي تستهدف اطفال الابتدائي وتستغلهم جنسيا. سمعتوا وش قال خويا المخرج؟ عاود لي الجمله الاولى بركه لكن تقدر نسمعوا وش قال. دوك تسمعوا. سيناريو دسيس من نسج واخراج نظام سيناريو دسيس من نسج واخراج نظام المخزن. ايوه لدس السموم واستغلال بعض اعضاء الشبكه. سمعتوا؟ سيناريو من نسج وتدسيس نظام المخزن. صايدك ما بقاو زوز عباد، نظام كامل راهو دار سيناريو. هبال اخوتي. كنا في شبكه زوز عباد، دركا لا زوز عباد هذوك او بعثهم النظام، نظام كامل باش يفسد ابناء الجزائر. شوفوا هذاك، شفتوا القصه كيفاه بدات؟ من اطفال جزائريين شباب غلطوا داروا سيت، وبعديك ولات لا اصل لقينا وزوج فيهم كانوا من بين 20 مغاربه، وبعديك لا اصل النظام كامل المخزني ضد شباب الجزائر. شفت كيفاه يا اخوتي يغسلوا العقول؟ باه انت ما تفرحش وتتكره وتغل وتقول شوف ما يحشموش يفسدوا في شبابنا. هو شفت كيفاه بدات ولات النظام ويخدمها لك بالليزيماج والرعب ولا كونكلوزيون اللي خشيها للخلاصه. تفضل خويا المخرج. يواصل المخزن المغربي أعماله الدنيئة، وهذه المرة في عملية تعد الأخطر من نوعها وحجمها، خاصة وأنها مست البراءة من تلاميذ المدارس الابتدائية. شفتوا خالتي؟ يواصل المخزن صاي لا كونكلوزيون، النتيجة حذاري. هذا العدو الأكبر يواصل وينعتوا لك طفلة وعيناها وجايبينها من فيلم وما نعرف شيء، وانت تقول واش قاعدين يديروا في المغرب؟ هم حكموهم، هم المغاربة واش قاعدين يديروا؟ هبال يا خالتي اقسم بالله. شو يواصل المغرب المخزن تهديده لمنع حاجه يعني شباب داروا سيت لي ولا اخلاقي ويدخلوها لك ويظهروا كاين زوز وزوز. هذوك المواطن البسيط ما يفهمش، يتغسل له دماغه يقول لك انا نفرح مع هادم قاعدين يديروا هكا الدراري تاعنا، يمن بها ويصدقها يا خالتي. هذا اعلام تثق فيه. كون داروا روبورتاج على بيي دايس والناس اللي ما خلصوش وكذا كانت افضل ويفرح لك الشعب. انت راح خلق لي قصه فيلم تجيبها مع قال واش وقتها لا الكارد فينال. لا خوتي علاه تفرحوا معاهم؟ شفتوا على البارح سقساني واحد درتوا حصه كامله، لانه من الجهه الاخرى يا خويا راي ارماده كامله قاعده تغرس في الحقد والكراهيه بامور وسيناريوهات خياليه. وإحنا نجتهدوا بالشيء اللي كان الواقعي، حتى كرة قدم وأخ ومصافحة وكذا باش نطيبوا القلوب إلى بعضها البعض. فحذاري يا خالتي حذاري. والله سمحوا لي طولت في هذه الكلمة، ولكن الفالي نحكي هذا الشيء اللي خطير في الجزائر باش تعرفوا كيفاه يعني يغزلوا في العقول، وتعرفوا على احنا نستغلوا الكرة. وإن شاء الله غدوة نرجعوا ربما لهذه الأحداث، ماشي للسبور وللرياضة وللهدف وللتكنيك باش نطيبوا القلوب لبعضها ونتصداوا لمثل هذه الحملات اللي تزيد تكره شعب في شعب. والله يا خالتي كانت بركه هذه، ان شاء الله ما طولتش عليكم، وان شاء الله تكون بركه فادتكم وتكونوا انتم بدايتكم تزيدوا تفيدوا ناس اخرين بالمعلومات هذه وتفهموا هذه المخططات اصلها من جايه. السلام ورحمه الله. سي لطفي واش راك؟ مرحبا بك، ان شاء الله تكون بخير وعافيه سي عمار. والله الحمد لله والله يهنيك.
انا شوف واش راك توري دركا صبرات لي حوايج واحد الحاجه في لي زاني 70. ايوا كان عندي واحد الفاميليا كنا في الصيف هكذا قاعدين سهرانين، خرج كان لي بلان كنطبر لي جورنال المجاهد قلت له بصراحه الى 11 تاع الليل من يجيب لك المجاهد دركا. قال لي يا ودي واش دير به؟ قلت له في الليل. قال لي انت ما تعرفش الحكمه تاع المجاهد على بالك؟ قال لي صومنيفير بين باش نرقد. راك فاهمني؟ صح هادو لي زانفورماسيون اللي نورو فيهم هنايا سيدي صومنيفير، روح ترقد شوفهم ورقد. صح والله صح. والله العظيم هادو سي با دي زانفورماسيون هادو تاع الناس باش يحبوا يرقدوا يشوفوه يرقد. والله العظيم غير فكرتني. السلام عليكم. وعليكم السلام، شكرا لك اخويا عمار، شكرا فكرتني في المجاهد. حتى بابا والله كان ليله كامله قبل ما يرقد يقرا المجاهد ويرقد. الله يرحمه. تفضل اخويا المخرج. نزيهه. وعليكم السلام. السيده نزيهه مرحبا بك. اهلا وسهلا. كي راكم معايا؟ لاباس الله يحفظك مرحبا بك. شوف بغيت نقول لك اخ لطفي، هادو كاع ما دير حاجه، هذا خرطي هذا على بالك، هاي خرطي هذا، هذه كاع ما كاش منها. ونزيدك حاجه، حنا نبغوا خوتنا المغرب، خوتنا اللي في المغرب باسكو علاه يقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. نساه هو روحه من يجيب لنا كافر ويسب في الرسول وهو مطبع معاه، هو مطبع مع اليهود، هو اصلا كي دخلت ماكرون راك مطبع معاه. ونزيدك حاجه نحكي لك واحد القصه يا اخي. ايوه. في وقت الروم كان واحد يسب في الرسول صلى الله عليه وسلم. حاشاك، كان كلب انقض على هذا الشخص، كلاه علاه باسكو هذا حيوان وسمع يسب في الرسول انقض عليه. ما بالك حنايا يجوا على خاوتنا لصحاب المغرب، حنا نبغوهم، بغيت تبغي ولا تكره، حنا نبغو خاوتنا يقولوا لا اله الا الله سيدي محمد رسول الله وحنا معاهم. وهذه هذه اش بغيت نقول لك اخ لطفي. شكرا لك، بارك الله فيك نزيهه. ان شاء الله يكونوا الاخوه في المغرب يسمعوا فيك والحمد لله يعرفوا باللي كاين الناس عندها درجه من الوعي وقلبهم ابيض. تفضل اخويا المخرج. السلام ورحمه الله وبركاته. مرحبا بك، ان شاء الله تكون بخير. معك لطفي، راك على المباشره سي حسين. الله يسلمك. واش راك اخي لطفي؟ لاباس؟ لاباس الله يحفظك يا سي حسين، ان شاء الله تكون بخير. الحمد لله الحمد لله. على بالك انا كي نعود داخل الدار يديروا لي كثر من اللي داروا للرئيس تاعنا كعاد رايح يزور وزارة الدفاع. شفت. يقابلوني بالوار ذا سيدي ويبوسوني حتى انت يستقبلوك هاك في الدار. خويا هذا ما كان في بلادنا، راهم يخلعوا فينا. المخزن ها واش دار، المخزن ها واش عمل. فهمت يا خويا مصير؟ شفت. راهم يخلعوا فينا، يزرعوا الرعب في قلوبنا. شفت. باش نعاودوا ما نفرحوا لا بالمراركه لا بالقطر لا خلاص. صح. نوليو غير نفرحوا بهم هما. فهمت يا خويا؟ صح يا خويا. باش نفرحوا بهم برك. الشيء اللي يديروه راهو مليح. راهم ميلا هدموها، الجزائر هدموها، وخليه ربي يجيب الخير، ربي يجيب الخير. واش راح نقولوا اخويا حسين؟ ربي يجيب الخير. حسين قال لك حتى انا كيما تبون كي ندخل الدار يستقبلوني كيما بالورد في دار. شكرا لكم. نواصلوا يا خالتي. اون توكا النظام للاسف ما فهمش حاجه، باللي لما تعيش الشعب هذا في الرعب، في ستريس، وفي كراهيه الاخرين، وفي هذا المناخ المشحون، عم بيك وش يصرى؟ يقول لك يا اكسبلوزيون يا امبلوزيون. هذه قاعده فيزيائيه، يا اما راح يهيج على الشعوب الاخرى ونض يكرهها كما شفنا في قطر، قاصامه المغرب كاميرون تفضت لا نزيد وسب هذاك. يا اما امبلوزيون يعني وش؟ يعني الشعب يدور على بعضها، لانه قلبه اكحل ما جاش فاش يفاجي قلبه، فيولي فاجي قلبه في خوه. هذه في البسيكولوجي معروفه خاطي قاعده. فلما تشحن هذاك الشعب بافكار الكراهيه والبغضاء على ناس اخرين، راح يوظفها هو انكونسيامون الجار والصديق وصاحبه. وللاسف
هذا وش صرا في احتفال، في فرحة، في لعبة، مباراة كرة قدم. تغرس الشر تلقى الشر، تغرس الكراهية تلقى الكراهية، تغرس البغضاء تلقى البغضاء. خاوتي اي بورتون ها رانا نحكيو البارعه كوب دي موند، ناس فرحانه وناس تجري وناس كذا، وحنا ها سلطه ونظام عاجز حتى انه يتحكم في استاد صغير، يعني ماشي 80,000 ولا مش في تظاهره كبيره ولا. والمسؤولين راهم يصفقوا لبعضهم، راهو في وزاره الدفاع راهم يسلموا ويبوسوا في بعضهم، زوز منا زيد زلموا وفرحانين، وشعبوا ياكل في بعضها مسكين. الشعب ها تما كي شغل